بص يا سيدي، لو عاوز تعرف اللعبة دي اتعملت ازاي تابع الفيديو للآخر. تعال اقول لكم انا عملت اللعبه دي ازاي. بس في الاول ما تنساش تعمل لايك وفولو للقناه عشان يوصلك كل جديد. اول حاجه دخلنا على صفحه 3 دي موديلنج وقعدنا ندور على التصميم اللي احنا عايزينه، وانا في الطريق قابلني كام تصميم لشخصيات انا بحبها جدا وهعملها ان شاء الله قريب، زي مثلا جاندلوف بتاع مملكه الخواتم، وكابتن جاك سبارو، كمان هالك ووندر وومن. المهم وصلت للتصميم اللي انا عاوزه، واللي هو عباره عن لعبه الما نهايه، وده شكلها. واما دخلت ابص على البيانات بتاعتها لقيتها تطبع في 3 ساعات وتلت، ووزنها يكون 27 جرام. عملت لها داونلود للجهاز عندي، وبعد كده حملتها على الفلاشه، ومن الفلاشه حطيتها على سيستم الطبعه ال 3 دي برنت. وبعد كده بدات اظبط امر التشغيل والطباعه، سبتها بقى مع نفسها تظبط الطبقات براحتها وتشتغل بقى. بس تتفرج عليها وهي بتطبع. بس ما تنساش بقى تعمل لايك وفولو للقناه عشان يوصلك كل جديد.